section 4.5 1-to-1 functions and their inverses. We have here 4 subsections. 1-to-1 functions. يعني ايه 1-to-1 function؟ اللي function أحادية، يعني for each value of x we have only one value of y. يعني ال y does not repeated. ال y ما بتبقاش repeated عندنا، يعني مثلا زي كده 1 و2 3 و5 4 و6. هنا عندنا احنا عارفين ان هي تبقى function امتى؟ لو ال x does not repeated. هنا ال x does not repeated تبقى function خلاص. لكن ال y does not repeated بنسميها 1-to-1 function. يبقى for each value of x we have only one value of y. لكن لو كان عندنا هنا مثلا ايه 5 و2 هنا 5 و2 هنا 1 و2 يبقى 2 repeated. يبقى في الحاله دي ايه؟ does not 1-to-1 function. تبقى مش 1-to-1، يبقى لازم تبقى 1-to-1. ال y does not repeated. the inverse of function انا عارف الفانكشن of x اللي هي f of x. ازاي اعرف احسب الانفرس بتاعتها اللي هي الاف انفرس اوف x؟ طبعا ده مش exponents does not exponent او مش باور، لا ده معناه فانكشن زي الساين والساين انفرس مثلا. how to graph the inverse function. ازاي اعرف نرسم الانفرس فانكشن؟ يعني لو عندي فانكشن عامله كده ازاي ارسم دي الاف اوف x؟ ازاي ارسم الاف انفرس عندنا اللي هي المعكوس بتاعها، معكوس الداله. بعد كده عندي finding the inverse of a function with restricted domain. يعني احنا قلنا ال 1-to-1 هو هيبقى له هو اللي ليه الانفرس عندنا. طب لو هي مش 1-to-1 يبقى مالهاش انفرس. طب ازاي احسب لها انفرس في منطقه معينه او في دومين معين؟ يبقى ده في restricted domain. 1-to-1 function. يعني 1-to-1 داله احاديه، معناها لازم تبقى الواي does not repeated. يعني معنى كده ان انا لو عندي الاكس 1 2 3 مثلا والواي مثلا 4 5 6 يبقى for each value of x we have only one value of y. يبقى ال1 مثلا مع ال5 ال2 مع ال4 3 مع ال6. يبقى ما عندي line from 1 to 5 only one line from 1 to 1 1 ل 5 مثلا. يبقى هنا الواي does not repeated عندنا. طب هنا عندي 1 و 2 2 5 3 و 5 يبقى هنا ال 5 repeated الواي repeated هنا. يبقى معناها ايه؟ is not 1-to-1. 1 2 2 5 3 و 6 هنا الواي does not repeated يبقى 1-to-1. تاني لو الاكس repeated يبقى is not function اصلا. يعني لو الاكس هي اللي repeated يبقى is not function. فعشان كده هي 1-to-1 او not 1-to-1 كده كده الاكس does not او is not repeated. يبقى انا ببص على الواي، لو الواي not repeated يبقى 1-to-1، repeated يبقى not 1-to-1. h of x equal x squared. ازاي يجيبها لي على شكل فانكشن عندنا x squared؟ عايز اعرف هل الاكس سكوير دي 1-to-1 ولا لا؟ ازاي اعرف؟ احنا اتفقنا قلنا الواي كل فاليو اوف اكس لازم يكون لها فاليو اوف واي. طب اتش ايكوال اكس سكوير دي 1-to-1 ولا لا؟ ازاي اعرف؟ يعني تبقى الواي ايكوال اكس سكوير. if we substitute by الواي equal for example 1. يلا لو عملنا الواي equal 1 يبقى 1 equal x squared. then we have two values of x. يبقى الاكس equal كام؟ يبقى الاكس equal 1 و minus 1. يبقى معنى كده لان سكوير روت لل1 1 و minus 1. طيب في الحاله دي يبقى عندي النقط اسمها ايه؟ 1 1 الاكس ب 1 والواي ب 1 وال1 والماينس 1 و1. يبقى هنا معناها ال1 ريبيتد او الواي ريبيتد يبقى نوت فانكشن. عشان كده الفانكشن اللي الباور بتاعها ايفن تعتبر ايه؟ نوت 1-to-1. يعني مثلا زي الاكس سكوير اكس بار 4 اكس بار 6 ابسولوت فاليو الاكس اند سو اون. يبقى معنى كده اي ابسولوت فاليو او الاكس الباور بتاعها ايفن تعتبر ايه؟ از نوت 1-to-1. ليه؟ لان عندي كل قيمه للاكس للواي وي هاف تو فاليوز اوف ايه؟ اكس. يبقى معنى كده عندي الاكس 1 1 ماينس 1 1. المفروض الفاليو الواحده للواي تطلع لي اكس واحده بس. عشان كده ال h of 1 equal ال h of negative 1 equal 1. يبقى ايه؟ is not 1-to-1. لكن مثلا ال x cubed 1-to-1. ال x power 5 1-to-1. ال x 1-to-1. decide whether the following functions are 1-to-1. مين في دول 1-to-1 عندنا؟ هنا 1 يبقى انا عندي هنا ده الانبوت اللي هو الاكس وده الاوتبوت اللي هو الواي. ال1 رايح لل5 يبقى 1 و5 and 2 و5 3 و6. واضحه طبعا. هنا عندي ال1 و5 و2 و5 يبقى ال5 ريبيتد في سهمين رايحين لل5. يبقى معنى كده دي ايه؟ not 1-to-1 is not 1-to-1.
طيب اف اوف اكس ايكوال اكس سكوير، احنا قلنا على طول خلاص بدل من الباور ايفن تبقى نوت 1 تو 1. لو هي الباور ايفن في الاول دومين يعني ما فيش كونديشن ما فيش ريستريكتد دومين تبقى نوت 1 تو 1. طيب هنفهم ده في اخر سلايد عندنا يعني ايه ريستريكتد دومين، لكن دلوقتي لا الدومين مفتوح يبقى نوت 1 تو 1. ليه؟ لان لو انا عملت سبستيتيوت للواي ما هي الاف اوف اكس هي الواي، لو عملنا الواي مثلا ايكوال 4 then we have x equal 2 minus 2 يبقى معناها مش 1 تو 1 لا ال 1 فاليو في y طلعت لي 2 فاليوز اوف x، يعني معنى كده عندي minus 2 4 و2 4 يبقى الواي ريبيتد او ال 4 ريبيتد يبقى نوت 1 تو 1. طيب لو جاب لي جراف ازاي اعرف هي 1 1 ولا لا؟ بعمل هوريزونتال لاين تيست. احنا فاكرين في الفانكشن لما يكون عندي رسمه فانكشن وعايز اعرف هي 1 تو 1 بعمل فيرتيكال لاين تيست، يبقى للفانكشن نفسها بعمل فيرتيكال لاين تيست. ازاي؟ يعني مثلا عندي رسمه عامله كده فانا بعمل لاين فيرتيكال لاين لو بصت ثرو 1 بوينت بنقول عليها فانكشن، يبقى لو بصت ثرو جاست 1 بوينت يبقى فانكشن. ده امتى؟ ده بيسموه فيرتيكال لاين تيست. لاين تيست يبقى احنا اتفقنا في حاله سالنا عن فانكشن او نوت فانكشن بعمل ايه؟ فيرتيكال لاين تيست، يعني خط ايه؟ خط عمودي كده او خط اللي هو بارل للواي اكسس. طيب لكن 1 تو 1 لازم اعمل هوريزونتال لاين تيست. هوريزونتال لاين تيست معناه ايه؟ خط راس يعني بالشكل ده، يعني مثلا لو عايز اعرف دي كده يا ترى تعتبر 1 تو 1 ولا لا بعمل هوريزونتال لاين تيست. لو بص ثرو جاست 1 بوينت يبقى ده معناه ايه؟ 1 تو 1 يبقى ده بيسموه هوريزونتال لاين. يبقى الفيرتيكال لاين للفانكشن فانكشن اور نوت فانكشن، لكن هوريزونتال لاين لمين؟ 1 تو 1 ولا نوت 1 تو 1. زي كده اف اوف اكس ايكوال اكس سكوير بلس 1 ده الجراف بتاعها، وانا عامل هوريزونتال لاين هنا بصت ثرو 2 بوينتس يبقى نوت 1 تو 1. وزي ما اتفقنا عشان اكس سكوير باور 2 2 اكس ماينس 1 برضه نفس الحكايه، ده ستريت لاين وهنعمل هوريزونتال لاين بصت ثرو كام؟ 1 بوينت يبقى ده ايه؟ 1 تو 1. يبقى تاني horizontal line ل 1 to 1 vertical line للفانكشن. determine whether the following functions are 1 to 1 using their graphs. هو عايزني ارسمها وبعد كده اعرف هي 1 to 1 ولا لا using their graphs. طبعا يعني x كيوب خلاص الباور اوت تبقى دي اكيد ايه؟ الباور بتاعها اوت تبقى 1 to 1. طب هنا ابسولوت الاكس تعتبر ايه؟ ايوه نوت 1 to 1 نوت 1 to 1. طيب ده لو قال لي ان انا اعرفها كده لكن انا عايز اعرفها بالجرافس، قال لي يوزنج جرافس اعمل ايه؟ تعالى نرسم كده. فاكرين الاكس كيوب؟ الاكس كيوب رسمتها بالشكل ده كده. خلاص ده الاكس كيوب. بعد كده اعمل فيرتيك هوريزونتال لاين واشوف البارل بيمر بنقطه واحده لا هنا بصت ثرو ايه؟ 1 بوينت اوت يبقى ده ايه؟ 1 to 1. طب الابسولوت فاليو عباره عن ايه؟ اللي هو لتر في حرف الفي كده لو عملت هوريزونتال لاين يمر بكام؟ 2 بوينتس 2 بوينتس يبقى معنى كده ايه؟ is not 1 to 1. يبقى ده المقصود ان انا ارسم الاول وبعد كده احدد من الرسمه هي 1 to 1 ولا لا. لكن لو ما طلبش مني يوزنج جرافس كان بمجرد النظر على طول اقدر اقول هي 1 to 1 ولا لا. طيب. لو هي 1 to 1 يبقى ليها انفرس. لو هي الفانكشن 1 to 1 معنى كده كل اكس ليها واي يبقى اقدر اجيب الانفرس بتاعها. يبقى من اكس لواي ده بنسميه اف، من واي لاكس بنسميه اف انفرس عندنا. يبقى لو هي 1 to 1 يبقى لها انفرس، مش 1 to 1 يبقى مالهاش انفرس. يبقى الكونديشن عشان الفانكشن يبقى لها انفرس لازم تبقى 1 to 1. تاني يبقى الكونديشن يبقى لو سالني يا ترى الفانكشن دي لو جاب لي فانكشن اسمها اف اوف اكس وقال لك دي ليها انفرس ولا لا، سالني يا ترى ليها انفرس ولا لا، يبقى لو هو 1 to 1 يبقى ليها انفرس، مش 1 to 1 يبقى مالهاش انفرس عندنا. طيب لما نيجي نتكلم بقى ايه اعرف يعني ازاي اثبت ان هي ليها انفرس عندنا او اثبت ازاي ان تو فانكشن انفرس لبعض. يعني لو عندي فانكشن اسمها اف وواحده اسمها جي ازاي الاثنين يبقى انفرس لبعض؟ قال لي لو عملت لي كومبوزيشن اف سيركل جي او اف كومبوزيت جي اوف اكس يطلع ايكوال جي كومبوزيت اف اوف اكس ايكوال اكس. يبقى لو عملت لهم كومبوزيشن يطلع ناتج الكومبوزيشن ايكوال اكس. يبقى ده عشان اثبت. لو جه قال لي اثبت ان تو فانكشن ار انفرس تو اتش اذر ازاي الاثنين انفرس لبعض، او قال لي هنا جي واف جي از انفرس اوف فانكشن اوف اف. لو واحده انفرس الثانيه لازم
الشرط ده يتحقق يبقى جي سيركل اف ايكوال اكس. طبعا اتفقنا لو هي نوت 1 تو 1 يبقى معناها ايه؟ جي كان نوت بي فاوند، يعني مالهاش انفرس عندنا. طيب تعالى نشوف الانفرس اوف فانكشن كده. show that g of x equal x plus 1 over 2 is the inverse of f of x equal to x minus 1. يبقى دي الفانكشن to x minus 1. بيقول لي اثبت ان دي هي الانفرس بتاعتها. show that، يقول لي show that او prove that. خلاص؟ طب اثبت ازاي؟ عندي الكونديشن اروح انا جايب اف كومبوزيت جي اوف اكس واشوف المفروض تطلع في الاخر ايكوال اكس. اجيب جي كومبوزيت اف لازم الانسر ايكوال اكس. يلا اف كومبوزيت جي. لكن لو سال لي يا ترى هي انفرس او لا يبقى ممكن تطلع اكس او لا. لكن لو قال لي شو ذات او بروف ذات يبقى غصب عني لازم تطلع اكس في الاخر. يلا اف كومبوزيت جي. اف كومبوزيت جي، فاكرين اف كومبوزيت جي بعمل ايه؟ بكتب بعمل سبستيتيوت للجي انسايد مين؟ الاف عندنا. يبقى الاف عباره عن ايه؟ 2 تايمز ماينس 1 وسبستيتيوت الاكس باي جي يبقى اكس بلس 1 اوفر 2. ال 2 كانسل وذ 2 يبقى ايكوال اكس بلس 1 ماينس 1 ايكوال اكس. صح؟ طب سكند كونديشن جي كومبوزيت اف يبقى نكتب الاكس عباره الجي عباره عن اكس بلس 1 اوفر 2 سبستيتيوت الاكس باي اف يبقى 2 اكس ماينس 1. ليه بعمل سبستيتيوت الاف انسايد الجي؟ يبقى ده ايكوال ال1 كانسل وذ 1 يبقى 2 اكس ديفايدد باي 2 يبقى ايكوال اكس. صح؟ يبقى 2 كونديشنز ار ساتسفايد. الاثنين صح. يبقى في الحاله دي جي از انفرس اوف مين؟ اوف اف. هو الانفرس بتاع الاف، والعكس الاف برضه تعتبر هي الانفرس بتاع الجي. طب لو واحد فيهم ما حققش خلاص يبقى مش انفرس. لكن طبعا هو بيقول لي شو ذات يبقى لازم يطلعوا الاثنين انفرس. لكن لو سالني هو انفرس اور نوت يبقى الاثنين، لو الاثنين طلعوا اكس يبقى انفرس، واحده فيهم طلعت اكس والثانيه لا يبقى از نوت انفرس. الاثنين طلعوا لا يبقى از نوت انفرس. طيب طبعا الانفرس معناه ايه؟ ده الاكس وده الواي. لو انا عملت مثلا هنا الاي راح البي يعني عندي يبقى معنى كده الاف اوف اي ايكوال البي يبقى الفانكشن اوف اي ايكوال البي، الفانكشن اوف اي ايكوال بي. طيب معنى كده الانفرس العكس يبقى الاف عباره عن فانكشن بتعمل ترانسفير فروم اي تو بي يبقى اف اوف اي تو ايكوال بي. الانفرس العكس الانفرس بيعمل ايه؟ ترانسفورم فروم بي تو اي يبقى اف انفرس اوف بي ايكوال اي. العكس يعني يبقى الانفرس عندنا. يبقى بالنسبه لنا الدومين هو الفاليو بتاع الدومين اوف اف هو الاكس والرينج اوف واي هو الاف، الرينج اوف اف هو الواي. العكس بقى يبقى الرينج بتاع الاف انفرس هو الاكس ويبقى الدومين بتاع الاف انفرس هو الواي. يبقى معنى كده تاني الرينج اوف اف الدومين اوف اف انفرس ايكوال رينج اوف اف والرينج اوف اف انفرس ايكوال الدومين اوف اف. ليه؟ لان الاكس والواي عكسوا مع بعض. لان هنا بص الريزلتس كان هو البي يبقى هو الرينج، لكن هنا الريزلتس بقى هو الاي بقى الرينج بتاع الاف انفرس هو الاي والدومين هنا كان هو الاي لكن الدومين هنا بقى مين؟ بقى البي. يبقى لو طلب مني الرينج او الدومين بتاع الاف انفرس اجيب العكس. يعني هو لو if he ask about the range of f inverse يبقى we find the value of mean domain of f يبقى domain of f equal range of f. If he ask about the domain of f inverse we find the range of mean f. طبعا هنا بيقول لي ان الاف انفرس just symbol للانفرس does not equal 1 over f of x. يعني لما اكتب sin inverse دي معناها ايه؟ inverse function مش معناها 1 over sin او معناها ان الباور equal minus 1. طبعا غلط يعني. يبقى دي غلط. يبقى معنى كده ده just symbol يبقى if ده مش باور الماينس 1 symbol for the inverse function. Find f inverse 5, f inverse 6, and f inverse 7 for the following function and it's runs the domain and the range of f inverse. f transform from x to y. طب he ask about the f inverse of 5. يبقى العكس يبقى اللي جوه ده هو الواي يبقى f inverse of 5 equal كام؟ equal 1. يبقى انا عندي هنا f inverse of 5 equal 1 and f inverse of 6 equal كام؟ equal 2 لان ال f
transform from 1 to 5 يبقى الاف انفرس transform from مين؟ from 5 to 1 الاف transform from 2 to 6 يبقى الاف انفرس بتعكس العكس الناحيه الثانيه يبقى من 6 to طب اف انفرس لل 7 equal 3 يبقى اف انفرس 7 equal 3 يبقى الانفرس العكس بيعمل transform from y to x. Determine the domain and range of f inverse. The domain of f inverse. أنا عارف إن الدومين بتاع ال f inverse هو نفسه الرانج of f. يعني معناه مين؟ يبقى قيمة ال y عندنا. يبقى الدومين بتاع ال f inverse هو ال y. اللي هو equal الرانج of f. يبقى equal كام؟ 5 و6 و7. يبقى تاني الدومين of f inverse equal الرانج of f. دومين الرانج of f inverse الرانج of f inverse equal الدومين of f لان هو اللي هو مين بالنسبه لنا الاكس يبقى equal كام ال1 و2 و3 يبقى سهله ده هو الدومين بتاع مين بتاع الاف وده الرانج of f العكس يبقى ده الرانج of f inverse وده الدومين of f inverse العكس يعني. Find the inverse of one-to-one function. ازاي دلوقتي نعرف نحسب الانفرس لل one-to-one function؟ قلنا الكونديشن بتاعنا بتاع الانفرس ان يكون one-to-one function. يبقى ده الاف انفرس عندنا. نحسبه ازاي؟ بنعمل ايزوليت للاكس اللي هو solve y equal fx for x بنعمل ايزوليت للاكس او find x in terms of y and then replace y with x and x with f inverse عندنا. find the inverse function of the following functions عندنا f of x equal 5x minus 2 طبعا اي فانكشن ممكن يبقى ليها اي اسم يعني f of x h of x g of x l of x k of x m of x اي مش لازم تبقى f طبعا فهنا f of x وهنا g of x يلا عايز احسب الانفرس هنا بدل ما قال لي find the inverse يبقى اكيد دي 1 to 1 بدل ما هي قال لي find the inverse يبقى هي اكيد 1 to 1 يلا نحسب الانفرس ازاي نمشي حاجه حاجه يبقى الاول الواي هي الاف اوف اكس يبقى y equal 5x minus 2 then solve ال y for x الايكويشن دي نحلها بالنسبه لمين؟ x عندنا او نعمل ايزوليت للاكس نعمل ايزوليت للاكس ازاي؟ يبقى 5x equal minus 2 in the other side يبقى y plus 2 and then divided by 5 يبقى x equal y plus 2 over 5 كده عملت ايزوليت الاكس يبقى ده ستيب 1 ايزوليت الاكس then replace ال y with x and x with f inverse يبقى ال x with f inverse يبقى f inverse of x equal replace ال y with x يبقى x plus 2 over 5 يبقى ده ال f inverse عندنا خلاص يبقى ده ال f inverse عندنا يبقى 5x minus 2 الانفرس بتاع x plus 2 over 5 لو انا عايز اعمل تشيك اعمل تشيك ازاي فاكرين ان انا اعمل f composite f inverse لازم الريزلتس يطلع كام x عندنا يلا f composite f inverse الاف عباره عن كام طبعا هنا هو just want the inverse check and then check لو قال لي كده then check لازم الانسر equal x وابسط f inverse equal 5 times minus 2 substitute ال x by f inverse يبقى x plus 2 over 5 ال 5 cancel with 5 يبقى equal x plus 2 minus 2 equal x صح and then f composite او f inverse composite f of x write ال f inverse x plus 2 over 5 and then substitute ال 2 يبقى 5x over x 5 equal x true يبقى الاثنين صح يبقى معنى كده ال f inverse is true find the inverse function of g of x equal 1 over x minus 1 with the same method يبقى y equal 1 over x minus 1 and then isolate ال x نعمل isolate ال x ازاي؟ ده fraction يبقى اعمل ايه؟ اعمل all multiplied by x minus 1 يبقى equal xy minus y equal 1 تاني انا عايز اعمل isolate we want to isolate ال x يبقى xy equal y plus 1 and then divided by y x equal
y divided by y equal 1 y plus 1 over y. طب then change او replace الاكس by f inverse يبقى f inverse of x equal replace y by x يبقى x plus 1 over x. يبقى ده الاف inverse عندنا. we can check by using f composite f inverse. يلا يبقى الاف او جي composite g inverse لان هنا الاف فانكشن اسمها ايه؟ جي composite g inverse. we write g يبقى 1 over minus 1 and substitute x by x plus 1 over x. we can multiply numerator and denominator by x هنا by x يبقى x divided by x يبقى x plus 1 minus 1 times x equal x. x cancel with x يبقى x over 1 equal 1 and then get the value of g inverse composite g. يبقى g inverse عبارة عن ايه؟ x plus 1 over x substitute x by 1 over x minus 1 يبقى 1 over x minus 1 divided by يبقى 1 over x minus 1 plus 1 divided by مين؟ طبعا دي جي inverse divided by x اللي عباره عن ايه؟ 1 over x minus 1 multiplied in numerator by x minus 1 يبقى equal 1 plus x minus 1 divided by 1. ال 1 cancel with 1 يبقى x divided by 1 equal x. يبقى true. يبقى فعلا الانفرس x plus 1 over x. اكتبها كده او كده 1 plus 1 over x الاثنين صح. يعني اكتب كده برضه 1 plus 1 over x. Find the inverse function of each of the following functions. عايز نحسب مين الانفرس عندنا. نحسب تعالى نشوف نمبر letter A. f of x equal x plus 5 of power 3 minus 1. يبقى we can write y equal x plus 5 power 3 minus 1. And then isolate الاكس. نعمل isolate الاكس ازاي؟ احاول اجيب الاكس. يبقى ال 1 in the other side يبقى x plus 5 power 3 equal y plus 1. طب هنا باور 3 يبقى كيوب روت للتو سايدز يبقى x plus 5 equal cube roots y plus 1 and then 5 in the other side يبقى x equal cube root y plus 1 minus ال 5 and then replace ال x by f inverse of x equal cube root replace ال y by x يبقى x plus 1 minus ال 5 يبقى ده الانفرس عندنا. طبعا واضح ان الانفرس فانكشن هي عكس الاوبريشنز هنا. يعني ايه؟ يعني هنا باور 3 يبقى كيوب روتس، هنا بلس 5 انسايد الكيوب يبقى ماينس 5 اوتسايد الكيوب، هنا ماينس 1 اوتسايد الباور 3 يبقى البلس 1 انسايد الكيوب روتس. يبقى عكس الاوبريشنز عندنا. طيب هنا طبعا اقدر اتاكد بعد كده ان الاف او اف كومبوزيت اف انفرس ايكوال الاف عباره عن كام؟ اكس، الاكس ايكوال كيوب روتس اكس بلس 1 ماينس 5 بلس 5 الاثنين كانسل وذ باور 3 ماينس 1 يبقى ده راح مع ده ايكوال باور 3 يبقى ايكوال اكس بلس 1 ماينس 1 ايكوال اكس. In the same method if inverse composite f يبقى ايكوال الاف انفرس ايكوال كام؟ يبقى كيوب روتس الاكس replaced by x بلس 5 باور 3 ماينس 1 بلس 1 ماينس 5 ال1 راح مع ال1 والباور 3 راح مع كيوب روت يبقى x بلس 5 ماينس 5 equal x. true. خلاص ده لو هي if he ask about check your answer check your answer. طيب لكن لو ما طلبش مني تشيك خلاص يبقى ده الفاينل انسر. letter B g of x equal x over x minus 1 y equal x over x minus 1 we can multiply both sides with x minus 1 يبقى x y minus y equal x. انا عايز الاكس we want to isolate الاكس يبقى x in the other side يبقى x y minus x equal y. then we can take x as a common factor equal y then x equal y over y minus 1 يبقى f inverse replace x by f inverse equal x divided by x minus 1. لا مش اف انفرس، ايوه جي انفرس لان هنا الفانكشن جي يبقى جي انفرس. طبعا دي ايه؟ بالصدفه ان جي اوف اكس اند جي انفرس اوف اكس هاف ذا سيم فاليوز. ينفع طبعا. ولو عملت تشيك هنا حبيت اعمل تشيك مثلا جي سيركل جي انفرس
يبقى ده ايكوال الجي عباره عن ايه؟ اكس اوفر اكس ماينس 1. ريبليس الاكس باي جي انفرس يبقى اكس اوفر اكس ماينس 1 divided by x over x minus 1 minus 1 multiplied numerator and denominator by x minus 1 يبقى equal x divided by x minus x minus 1 equal x divided by x minus x plus 1 equal x. يبقى x cancel with x يبقى x over 1 equal x. With the same method we can get x inverse composite x equal g inverse composite g equal x. How to graph the inverse function؟ ازاي اعرف ارسم الانفرس فانكشن عندنا؟ بعمل ازاي؟ انا عندي مثلا فور اكزامبل الواي ايكوال اف اوف اكس اللي هو بالريد كلر ده باللون الاحمر ده. عايز ارسم الانفرس بتاعه. بعمل ايه؟ بعمل فيجوال لاين واي ايكوال اكس، مهم جدا. فيجوال لاين واي ايكوال اكس اللي هو ده. انا اللي بعمله. خلاص؟ بتعمله ليه؟ عشان المفروض ان الاف انفرس والاف symmetric with respect to y equal x. يعني لازم ارسم لاين اسمه y equal x وبعد كده برسم الاف انفرس symmetric with respect to f. يبقى انا عندي ده مين؟ ليه؟ لان انتوا عارفين الانفرس انا بعكس الاكس للواي. يعني مثلا هنا الاكس equal 1 يبقى الانفرس لازم يكون عند الواي equal 1. هنا الاكس الفانكشن اف اوف اكس intersect الاكس اكسس يبقى لازم الانفرس intersect الواي اكسس. خلاص؟ هنا الرسمه بتاعتنا فين؟ يبقى برسم اللاين ده بعد كده كل نقطه هنا بحسب المسافه بتاعتنا. يبقى انا عند ال1 هنا عند ال1 عند الواي وبعد كده النقطه دي قصادها نقطه الناحيه الثانيه. symmetric with respect to مين؟ y equal x. يبقى البوينت هنا وهنا بالشكل ده يطلع لي مين وبعد كده بيحصل انترسكشن مع الاكس اكسس يبقى انترسكشن واي اكسس وبعد كده هنا بيفضل ماشي جنب الواي اكسس يبقى هنا يمشي جنب الاكس اكسس. هنا عند الواي اكسس بالنيجاتيف يبقى هنا عند الاكس اكسس بالنيجاتيف. يبقى ده symmetric with respect to اللاين اللي اسمه y equal x. مين هو اللاين اللي اسمه y equal x؟ لاين passes through x اكسس ال0 وال0 وال1 وال1 وال2 وال2 وال3 وال3 minus 1 minus 1 minus 2 minus 2. طيب تعال نشوف example تاني. Sketch the graph of y equal f inverse if the graph of y equal f of x is the following. هنا مديني الجراف بتاع y equal f of x. He ask about the symmetric اللي هو مين؟ symmetric with respect to y equal x اللي هو الانفرس عندنا. برسمه ازاي؟ مثلا يعني انا هكتب اهو هنا ده x وده y. مديني given y equal f of x. انا برسم دي تاني y equal f of x. طيب he ask about the graph of f inverse. اعمل ايه؟ هقول جراف فيجوال لاين اللي هو مين؟ y equal x. ده كونستانت y equal x دايما الجراف بالنسبه لنا ارسمه على طول y equal x. طب بعد كده اعمل ايه؟ ده symmetric about مين؟ symmetric about y equal x. يبقى هنا ده مين؟ النقطة دي بالنسبة لنا مين؟ تبقى نقطة بالنسبة لنا هنا لأن دي جنب السيمتريك نفس الديستانس هنا بين البوينتس دي هنا هي نفسها هنا. طب بعد كده البوينت دي بالنسبة لنا تبقى هنا. البوينت دي بالنسبة لنا هكذا. يبقى الشكل ده عامل ازاي؟ المنظر ده كده. يبقى ده مين؟ الاف انفرس اوف اكس اكسس اور الاكس اكسس. يبقى ده كمان از نوت ستاندرد. بقى كده بالظبط الواي ايكوال اكس هو المراية بتاعت هو المراية. يبقى ده شكل الجراف زي ما انتم شايفين. طبعا الديستانس هنا بين البوينت دي وهنا هي نفسها الديستانس هنا. بعمل لاين كده كل نقطه بعمل لاين شوف هنا النقطه دي كام ودي كام. يبقى كان ايه؟ الديستانس تبقى ايكوال عندنا. طب يلا ذا جراف اوف واي ايكوال اف اوف اكس از فولو. طيب يلا ارسم ازاي؟ واي ايكوال اكس. طيب الواي ما انا عارف ان الواي ايكوال اكس سبستيتيوت اكس باي ماينس 1 يطلع ماينس 1 0 0 1 1 2 2. يبقى هنا مثلا هنا 0 0 يبقى 1 1 يبقى بس ثرو مين 1 1 بس ثرو مين ماينس 1 1. يبقى اعمل لاين كده يبقى انا عرفت ان هو بس ثرو مين 1 1 يبقى هو انترسكشن هنا. طيب اجي ارسم اللاين ازاي؟
مسافه عندنا، يبقى المسافه دي تبقى قصادها الناحيه الثانيه، يبقى هنا، ودي تبقى الناحيه الثانيه كده بالشكل ده. يبقى شكل الكيرف عامل ازاي؟ سيمتريك اباوت واي ايكوال اكس، واي ايكوال اكس. طب بالنسبه لده بقى ناحيه الليفت، يبقى هنا ناحيه الرايت، يبقى شكله عامل كده يعني بالتقريب يعني. خلاص يبقى ده سيمتريك طبعا يعني المفروض يبقى اقرب سنه عندي، يبقى ده سيمتريك اباوت واي ايكوال اكس. يبقى كده عرفت ارسم الجراف بتاعنا اللون الازرق. يبقى انا برسم اللاين، اهم حاجه ارسم اللاين وجراف ذا لاين واي ايكوال اكس and then make the graph of f inverse symmetric about y equal x with respect to y equal x. يبقى ده الجراف بالشكل ده. طيب مثلا يعني لو جاب لي جراف بالشكل ده او اي جراف عندنا عامل كده مثلا، خلاص يبقى برضو برسم الواي ايكوال اكس، ادي الواي ايكوال اكس اهو، واي ايكوال اكس. طيب يبقى السيمتريك بتاعه عامل ازاي؟ العكس، الناحيه الثانيه عامل كده. خلاص يبقى الفكره كلها ان انا برسم ايه الواي ايكوال اكس وبعمل سيمتريك اباوت مين؟ واي ايكوال اكس. كل نقطه النقطه اللي قصادها الناحيه الثانيه بالشكل ده. How to find the inverse of a function on restricted domain. يعني لو عندي function is not one to one وعايز اجيب لها الانفرس عندي، يبقى بعمل الانفرس في نقطه معينه. يعني مثلا فور اكزامبل احنا اتفقنا قلنا y equal x squared. الواي equals x squared is not one to one. ليه؟ لان لو عملت horizontal line هتبقى بس through two points. طيب بس انا عايز اجيب لها انفرس، طب اعمل ايه؟ قال لك خلاص هجيب انفرس ان ريستريكتد دومين، يعني في منطقه معينه. فممكن اجيب النقطه اللي هو ناحيه الليفت ده بس اجيب له مين؟ اجيب له الانفرس، وناحيه اليسار ده لا. خلاص يبقى بعمل ايه؟ بقول انا عايز اجيب الانفرس بتاع y equal x سكوير where x greater than or equal 0، يعني ناحيه اليمين بس. يبقى انا هجيب الانفرس في الجزء ده بس، او اجيب الانفرس y equal x سكوير where x less than or equal 0 ناحيه اليسار بس، ومش عايز ناحيه اليمين. يبقى على حسب، يبقى الحاله دي بعمل ايه؟ ده اسمه ريستريكتد دومين. يبقى بديك كونديشن، انا مش عايز الانفرس للفانكشن كلها، لا انا عايز الانفرس فانكشن ان انترفال معينه او فتره معينه. زي كده y equal absolute الاكس، لو عملت horizontal line بس absolute 2 points يبقى is not 1 to 1. لكن ممكن اجيب ايه؟ اجيب لي ناحيه اليمين بس، يبقى اجيب الانفرس ناحيه اليمين لما يكون الاكس greater than or equal 0، او ناحيه اليسار بس لما يكون الاكس less than or equal 0. في الحاله دي اقدر اجيب الانفرس عندنا. تعال نشوف اكزامبل. find the inverse of a function on a restricted domain let f of x equal x squared. اهو دي مالهاش انفرس، less than or equal 0 find f inverse. لما يكون يعني معنى كده ده x وده y، يبقى الرسمه بتاعتنا ناحيه اليسار بس، عايز x less than or equal 0 بس. خلاص طيب الحاله دي ليها انفرس، لو عملت horizontal line هيبقى بس through just one point. طب نحلها ازاي؟ يبقى نفس الطريقه y equal x squared then ايزوليت الاكس، يبقى الاكس ايكوال بوزيتيف اور نيجاتيف سكوير روت للواي. ايوه مش احنا عارفين واي ايكوال اكس سكويرد، يبقى الاكس ايكوال بوزيتيف اور نيجاتيف سكوير روت للواي. هنا تو فاليوز للاكس ماينس وبوزيتيف، ناخد مين؟ بدل ما هو قال عايز الليفت الاكس زاد، اكس ليس زاد، يبقى الاكس نيجاتيف، يبقى وي تشوز ذا نيجاتيف ساين. لكن لو كان قال لي اكس جريتر ذان اور ايكوال 0 كنا خدنا اكس ايكوال روت واي، لان هنا الاكس بوزيتيف لكن هي الاكس نيجاتيف، يبقى انا تشوز مين؟ اكس ايكوال نيجاتيف، يبقى اكس ايكوال نيجاتيف الرايت، يبقى اكس ايكوال البوزيتيف عندنا. طيب يبقى اكس ايكوال نيجاتيف روت واي ده الانفرس. بعد كده ريبليس الاكس باي اف انفرس، يبقى اف انفرس اوف اكس ايكوال، وريبليس الواي باي اكس ماينس روت اكس، يبقى ده الانفرس فانكشن. وفعلا لما لو جينا رسمنا لاين كده وحبينا نرسم الانفرس بتاع الفانكشن دي الاكس سكويرد في الدومين ده، الانفرس بتاعها يبقى عامل ازاي الناحيه الثانيه؟ واي ايكوال اكس، يبقى الانفرس بالشكل ده. نعم خلاص يبقى ده مين؟ ده روت ده ماينس روت اكس، ماينس روت اكس، يبقى ده ماينس روت اكس. حتى لازم تبقى الاكس عندي هنا بالبوزيتيف، وبعد كده مالتيبلاي باي نيجاتيف تطلع لي الفاليو بتاعتها نيجاتيف. ليه؟ لان هنا الاكس نيجاتيف، يبقى لازم في الانفرس الاكس تبقى ايه؟ تبقى الواي هي اللي نيجاتيف. هنا الواي بوزيتيف، يبقى في الانفرس الاكس هو اللي نيجاتيف. تاني الواي بوزيتيف يبقى الاكس نيجاتيف، اكس بوزيتيف. تاني هنا الواي بوزيتيف، يبقى لازم في الانفرس الاكس بوزيتيف.
هنا الاكس نيجاتيف في الفانكشن، يبقى لازم هنا الواي هي اللي تبقى نيجاتيف عندنا. دايما انفرس عكس بعض. يبقى دي رسمه الاكس سكوير، دي رسمه نيجاتيف روت اكس عندنا. يبقى ده مين؟ ده شكل الانفرس عندنا. طبعا لو كان قال لي ناحيه اليمين هنا كان ده هيبقى مين؟ الانسر بتاعنا روت واي. يبقى كان هيبقى الاف انفرس عباره عن ايه؟ اوف اكس ايكوال روت اكس. يبقى لو كان الجزء اليمين كان هيبقى روت اكس. وطبعا الجراف بتاعي هيبقى عامل ازاي؟ هيبقى عامل كده. تخيل بقى، يعني ده كان هيبقى الفانكشن ودي الانفرس بتاعتها. امتى؟ لو كان عايز الجزء اليمين، لو كان عايز الجزء اليمين هيبقى ده اف، وكان الانفرس روت اكس، واحنا عارفين نرسم روت اكس ازاي. يبقى بالشكل ده كان الاثنين هيبقى ايه؟ symmetric about y equal x. هنشوف اكزامبل تاني. show that f of x equal x minus 2 squared plus 1 for x greater than or equal to is 1 to 1 function and find f inverse. يبقى هو عايز يثبت الاول هي 1 to 1. نثبت ازاي ان هي 1 to 1؟ ممكن نرسم ازاي؟ ده x وده y. تعال نرسم مع بعض. x minus 2 all squared plus 1. الفانكشن اللي احنا عارفينها دي الاصل بتاعها اللي هي الاكس سكويرد، فاكرين؟ معمول لها اكس سكوير، يبقى الاكس سكويرد بالشكل ده. طيب بعد كده معمول لها شيفت على الاكس 2 تو رايت، يبقى معموله ناحيه اليمين 2، يبقى عامله كده. بعد كده شيفت اب باي 1، يبقى نطلع فوق عند ال1 ونرسمها، يبقى الرسمه بتاعتنا عامله كده. يبقى تاني معمول لها شيفت تو رايت ب 2، يبقى هنا 2. بعد كده شيفت اب 1، يبقى الرسمه بتاعتنا بالشكل ده، حرف اليو كده. طيب هو عايز مين؟ قال لي ودي طبعا نوت 1 تو 1 لان عملنا فيرتيكال لاين هيمر بايه؟ بس ثرو 2 بوينتس. قال لي لا فور اكس جريتر ذان اور ايكوال 2، يبقى عندي الاكس ايكوال 2 هو عايز جريتر ذان اور ايكوال 2، يبقى الجزء اليمين بس، يبقى هو عايز اليمين بس ومش عايز اليسار ده. يبقى الرسمه بتاعتنا عامله ازاي بالشكل ده كده؟ هنا عند ال 2 وال 1 خلاص عايز الجزء اللي على اليمين بس، يبقى عايز دي بس، يبقى الجزء ده بس، والنقطه دي تبقى كام؟ هنا 2 وهنا كام؟ 2 وهنا 1، يبقى البوينت عباره عن ايه؟ 2 1. تمام كده خلاص. لو عملت فيرتيكال هوريزونتال لاين بس ثرو جاست 1 بوينت، يبقى دي 1 تو 1 خلاص 1 تو 1. طيب نبتدي نعمل ايه؟ فايند اف انفرس. نجيب الاف انفرس ازاي؟ انا عارف هنا y ايكوال x minus 2 سكويرد بلس 1، ده الواي. بعد كده عايزين نعمل ايزوليت للاكس، يبقى ال1 in the other side، يبقى y minus 1 ايكوال x minus 2 سكوير. بعد كده سكوير روت للتو سايدز، يبقى الاكس minus 2 ايكوال بوزيتيف اور نيجاتيف روتس y minus 1. طيب ناخد النيجاتيف ولا البوزيتيف؟ هنا الجزء رايت اكس جريتر ذان، يبقى الرايت يبقى البوزيتيف، يبقى ذن اكس minus 2 ايكوال روت y minus 1. ليه خدنا الرايت؟ لان هو قال لي اكس جريتر ذان وايكوال 2، يبقى الجزء الرايت بس ما فيهوش نيجاتيف. النيجاتيف 2 ان ذا اذر سايد، يبقى الاكس ايكوال روت y minus 1 بلس 2. change الاكس باي اف انفرس and y replaced by x، يبقى روت x minus 1 بلس 2، يبقى ده الانفرس. طبعا كان ممكن اجيب الانفرس على طول ازاي؟ عكس الاوبريشن زي ما اتفقنا. هنا باور 2 يبقى سكوير روت، هنا ماينس 2 انسايد الباور يبقى بلس 2 اوتسايد السكوير روت، ال1 اوتسايد يبقى ماينس 1 انسايد، عكس بعض، عكس الاوبريشنز. طب لو حبيت ارسم بص برسم ازاي؟ راح انا عامل اللاين اللي اسمه ايه؟ هنا 2 1. طيب هنا انا عايز ارسم اللاين اللي هو ايكوال اكس، لو طلب مني رسم اعمل ايه؟ فانت راسم هنا عند ال1 1، ال1 1 المفروض اللاين يبقى عامل كده. ده مين؟ واي ايكوال اكس، لان الواي ايكوال اكس بيمر بنقطه اللي اسمها 1 1. طب يبقى معنى كده الانفرس بتاعها هيبقى عامل ازاي؟ هنا بص، هنا عند ال2 عند الاكس ب2، يبقى المفروض الثاني عند مين؟ عند الواي ب2، نفس المسافه بين عند الواي ب2، ويبقى الرسمه بتاعتنا عامله ازاي بالشكل ده؟ يبقى ده الانفرس، يبقى ده الاف اوف اكس وده الاف انفرس اوف اكس. ليه؟ هنا عند الاكس 2، هنا عند الواي، عند الواي ب 2، وبعد كده بنرسم الانفرس مع بعض عكس بالشكل ده. يبقى الاثنين سيمتريك اباوت مين؟ طبعا انا غلطنا صح؟ ايه الغلطه اللي عملناها هنا؟ ان انا هنا عمل انترسكشن مع الواي، المفروض ما يعملش انترسكشن مع الواي. المفروض ما يعملش انترسكشن مع الواي، لا المفروض عند النقطه اللي اسمها ايه؟ هنا النقطه اسمها 2 1، يبقى العكسها ايه؟ يعني النقطه دي اسمها ايه؟ 2 1.
يبقى المفروض النقطه هنا اسمها ايه؟ 1 و2، يبقى هنا 1 و2 1 و2 خلاص، ويبقى الرسمه بتاعتنا بالشكل بالظبط كده. يبقى هنا عندي 2 1 تبقى النقطه الثانيه 1 و2، وبعد كده ارسم ايه؟ العكس بالشكل. يبقى ده شكل الانفرس عندنا.